مرحبا جيراد بقي، شلونك؟ ممكن تصرح لنا على شنو السر اللي خلاكم هالايام تفوزون كل اربعات وهاي؟ اول شيء انا اسمي مو جراد بقي، اسمي جراد بيكي، لاعب برشلونة. وانت شو القصة؟ يعني ما شايفني انا دوم اطلع على التلفزيون العب طوبة وهاي. المهم احنا ما علينا، انتم الاعلاميين كلكم شافطين. الحمد لله اليوم فزنا يعني بنتيجة ثقيلة على فريق بلباو، وكانت نتيجة قوية كلش، وهاي النتيجة الرابعة على التوالي، احنا نفوز 4-0 و4-2، ويعني ماكو فريق ما فزنا عليه، وهاي يرجع للمدرب مالتنا اللي كل ما نفوز ياخذنا المطعم وسوى لنا واهس بالطوبه وهاي. واحنا كنا يعني صحيح خساير، كله خساير، وطلعنا من الابطال وطلعنا من الكاس مال الملك، وماكو بطوله عندنا لحد الان، وبالدوري متاخرين، بس نرجع ننافس. عندنا حاليا الاوروبي وراح ننافس اصلا بالدوره همينه حتى نصعد للابطال، وان شاء الله يعني النتائج القادمة راح تكون قويه، واحنا حاليا يعني مهاجميتنا زينة وكلهم ما مقصرين، والنص مالتنا زين، بس شوية الدفاع تعبان. كان تو ذاك اراخو وبصماخ، شنو تسوون؟ تبيعون خضرة بالملعب؟ اقول لك هذه المرة الثانية اقول لك احترم روحك. شنو ابو صماخ اراخو؟ اقول لك يعني الدفاع شوية تعبان، لان انا يعني كبرت وراخو الولد يعني ما مقصر، بس هم يراد لنا دفاع. يعني شلون اذا نتعب احنا؟ غير لازم عندنا بديل. بس يعني ولا انت ما تعرف تحكي، دولي بخيسه.